الدريات، اليوم رجعنا لكم ب aimbot بيس، aimbot هولوغراما اندرويد، شي حاجة تفرقيع وصداع الراس وما كاين غير الحمار الدراري كما كتشوفوا في الفيديو. المهم الدراري، الملف راه فيه password، لذلك تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر الدراري، وطريقه ديال تركيب هاد الملفات على اخر المقطع. وهاد الملفات راهم امنين، anti-ban، anti-blacklist ومجانيين، على اول تعليق من المثبت. ولو وصلتي لهاد النقطة وباقي ما درتي لا like لا تعليق لا اشتراك، ديرهم دابا اخويا العزيز، راك ما كتخلص حتى شي حاجة من جيبك. وكلمه السر ديال هذا الملف هو واحد الخوت. ولا نديرو extract TSC، استخراج الملف هنا، ومن بعد كنحطوا ال password اللي هو واحد. المهم اخويا العزيز، دير اشتراك وفعل زر الاشعارات باش توصل بكل جديد على قناتنا الاساسية officiellement. كندخلوا aimbot بيس هولوغراما هي com DS Free Fire files content cache optional Android. كندخلوا، هذا راه 3 ديال الدراري، فيها اسلحه، فيها كل شيء، فيها الملابس، فيها الشكاير، فيها كل شيء، شي حاجة تفرقع وصداع الراس. كندخلوا ال data، كندخلوا من بعدها الى com DS Free Fire normal files content cache optional Android. الملف الاول كنلصقوا الملف هنا، appliquer remplacement، كنرجعوا télécharger، كنرجعوا سميتو aimbot بيس هولوغراما by ايوب اكس تي في اي بي فيديو. كنسخوا هاد الملفات اللي تحت، aim lock، aimbot، شي حاجة القواده ديال القواده، bypass حمايه، داكشي ناضي. Android data، من data كنقلبوا على com DS Free Fire files، من files content cache، ومن content cache optional، وكنلصقوا الملفات هنا، appliquer remplacement. الا وصلت لهاد النقطة وباقي ما درتش لا like، ديرها دابا، راه ما تخسر حتى حاجة من جيبك، غير دير like راه ما غاديش تعضك، وفعل زر الاشعارات يعني اشتراك في القناة وتهلاو الخوت.